صعب. الله يكون في عون الجمهور. نعم. يمكن اللي قاعد وشايف دلوقتي ايه اللي موجود يقدر يحكم اكتر مني. نعم. لقيت ان صعب ان انا اقول فلان وفلان وفلان، كنت نازل ادور على قائمه. طب هدور على مين واختار مين واسيب مين؟ تمام. فالحقيقه لم تعد قائمه دلوقتي. اللي انا بس اللي اخترته للامانه، انا اخترت النائب عشان ما يحصلش تضارب، وبرضه بترك. انا اخترت الاستاذ خالد فاروق. يعني هو هيتقدم هيتقدم بكره ان شاء الله. للدعم، يعني لازم هيساعدونا في الدعم، و ده لازم الرئيس يختار النائب بتاعه، لان ده ما هيمثلني وانا بره وبس، يعني مش عشان خاطر حاجه. ولو ما لقيتش غيره، يعني ما حدش لغايه دلوقتي تقدم. المهم علمت بعد كده ان في ناس هتتقدم وحاجه زي كده، واتفقت معاه ان احنا نفتح القائمه لكل الناس، لسبب صغير قوي. انا ما اقدرش اجيب عضو واقول له انا هاخدك واسيب اللي جنب منه هو صديقي وانا عارف ان عنده امكانيات. هو يعني الفكره مش فكره صديق حضرتك، وكلهم اشخاص لهم كل التقدير والاحترام. تمام. لكن ممكن حد بيختار اعضاء وفقا يعني تجانس فكري بينهم وبين بعض، مش ما تبقاش للترضيه بين الناس. ما بختارش ده علشان ده قريبي، او ده في علاقات شخصيه بيني وبينه، او ده بنشتغل مع بعض. دي الفكره. هي الفكره دي مظبوطه 100%، لكن لازم تراعي ان ده رايي انا. نعم. ان انا اقول فلان وفلان وفلان. طب راي الناس غير كده، ان الراجل ده راجل خدم، راجل اتجرب واتعرف، وراجل مناضل. انا مش عايز احط مجموعه نقول لهم يمين يقولوا حاضر، نقول لهم شمال يقولوا حاضر. لا، احنا كلنا هنشتغل، وانا هعرف منين ان انا على خطا او على صواب، الا اذا كان في واحد قاعد لا معلش ده فلان، ده انت عملت كذا، ده انت عملت كده، اسمع رايه. ولو رايه مظبوط، ايه المشكله ان انا امشيه له؟ احنا كنا قبل كده في مجلس اداره كان منقسم نصفين تماما. فاللي كانوا يعني بيأيدوني انا، نعم، نص المجلس، والنص الثاني ليهم افكارهم. نعم. فكنت سعيد ان اسمع افكارهم، وكتير جدا انا اقنعت اللي معايا الكلام اللي بيعملوه صح. إذا كان الهدف دلوقتي خدمة نادي إسماعيلي، لازم تسيب الدنيا مفتوحة. هي الفكرة للجمعية العمومية عشان تبقى شركتك. جميل. أنا مش مختلف مع حضرتك، لكن بحاول أعرض وجهات نظر أخرى. يعني المهندس خالد فاروق شخصية محترمة جدا، وراجل يعني إنسان خلوق وكل حاجة، لكن أنا بتكلم على توافق الأفكار. يعني حتى ده حضرتك الاسم الوحيد اللي اخترته هيكون ده ضمن قائمتك. أنت حابه يكون معاك. المهندس خالد فاروق في مجلس المهندس نصر أبو الحسن كان اعتراضه على بيع أحد اللاعبين في التوقيت ده، وقال له استقالتي قدام بيعه. ولما باعوا اللعيب ده بالفعل استقال واصر على استقالته. مش خايف يحصل الصدمات دي، يجي يعني يكون احد الاعضاء ويبدا احد الاعضاء الاخرين حتى منهم المهندس خالد فاروق يجي يقول لك لا، طب ما انا برضو القرار ده قصاد استقالتي. في كمان 7 موجودين، واتفاقي معاه ان نخلي القرار بالاغلبيه مش بالاجماع. يعني احنا دلوقتي الموجودين مجموعه كبيره جدا، وكل واحد ليه فكره، وكل واحد في رايه. افرض انا عايز ابيع لاعب وباقي مجلس الاداره مش موافقين، هم موجودين في الشارع. لكن اعتقد ان الافكار هتتلاقى لسبب صغير بس، لان الموقف ده فيه خطوره على النادي الاسماعيلي. لو كل واحد شعر بالخطوره دي، لازم هيبقى القرار مش ضروري يبقى جماعي. خليه مش هنقول برضه بالتوافق، بالاغلبيه، وهنعلن برضه احنا اسبابنا ايه. لكن الحاجه العجيبه بقى ان ما عادش في حد تقدر تختلف عليه دلوقتي. جميل. انت جاي دلوقتي لازم هتكون فرقه. جميل. طيب يعني عندي سؤال مهم جدا وعايز اسمع اجابته من حضرتك. اتفضل. وهو في كلام عن جلسه مع المهندس ابراهيم عثمان والاتفاق مع العثمانيين على بعض الاسماء والعناصر هيكونوا مع حضرتك، حتى وان كانت في شكل قائمه غير معلن. هسمع الاجابه من حضرتك، لكن نروح لفاصل ونرجع نكمل حلقتنا في استاد القناه. Talvez se eu tivesse feito, eu gostei. Estava na rodada da lateral direita de campo, movimentado no campo, perna, viu o goleiro adiantado, bateu! هل تتخيل ان بعض من الناس اللي انا ذكرت اساميهم دول، او كانوا رؤساء
للنادي الاسماعيلي كان بيروح فرحان انه قاعد جنب حسن حمدي؟ يبقى عيب عند مين؟ عيب في اللي بيمثل الاسماعيلي. كابتن اسامه خليل ممكن يتكلم 5 ساعات 5 ساعات، واخد بالك انت، عن فساد وعن مش عارف ايه، وما تاخدش منه واقعه واحده. هناك تخبط اداري، وفي عشوائيه في اتخاذ القرار، وفي اهدار للمال العام. كابتن اسامه خليل مشي، ساب النادي الاسماعيلي وراح امريكا، والمفروض انه كان ماضي على ورقه انه يرجع النادي الاسماعيلي او يدفع $100,000. ما رجعش النادي الاسماعيلي، راح النادي المصري، قعد في النادي المصري، عمل تمرد هو مجموعه من اللعيبه، وبطل كرة بقرار من اتحاد الكوره. بس على طول هو ده الواقع على فكره. وانا هجيب الناس اللي تابعي من اعضاء في الجمعيه العموميه ونروح نديله صوت عشان نشوف الفكر الثوري والفكر المحترم والصافي والنقاء، واخد بالك انت، يجي يدير النادي الاسماعيلي يورينا هيعمل ايه. اجري ورا الاستاذ نصر ابو الحسن عشان اقول له تعالى انا اجدد للاستاذ حسني عبد ربه. ايه دي ايه؟ هو شر البليه ما يضحك. سيبك من الكلام ده، كل ده تمثيليات يا كل ده افلام سينمائيه. الكلام عليه جمرك. نصر ابو الحسن، وبعدين انا هقعد اكلمه كل شويه. خلاص غلطة مين؟ غلطة ايه حكو؟ غلطة مجلس إدارة، مش غلطته هو. خلاص رؤساء الأندية والمرشحين كلهم عندنا، عايزين الفترة الجاية تكون أحسن إن شاء الله. السؤال اللي كان قبل الفاصل، قعدت حضرتك أو الجلسة مع المهندس إبراهيم عثمان والاتفاق على بعض الأسماء يكونوا مع قائمة حضرتك حتى لو بشكل غير معلن. الحقيقة الكلام ده مش صحيح. جميل. الصحيح بتاعه ان احنا كنا بنتناقش، كان في جلسه فعلا، كان في جلسه مين ينزل رئيس. تمام. لان انا الاول كلمته، انا عايز ارجعهم بالامانه يعني، لان هم برضو قيمه وقوام للنادي الاسماعيلي، مش عايزين نسيب الدنيا كلها كده. فكنت بتمنى بكلمه عشان هو يرجع، وانا بعيد في النقاش اللي حصل ان هو يجي او انا اجي. هو ده النقاش اللي حصل. تمام. وكان نتيجته ان هو يعني اعتذر لظروف صحيه تقريبا، يعني هو اللي اقنع حضرتك بالدخول في السباق الانتخابات المره دي. بالظبط كده. طب الكلام عن بعض الاسماء المطروحه من الامانه ما حصلش. هو حصل في اسم واحد بس اللي انا اخترته، اللي هو المهندس، لان انا اصلا كنت مختاره. طب انا هقول يعني انا سمعت تصريح للعميد بديع ابو علي ان هو قال نزل الانتخابات بناء على اتصال تليفوني من حضرتك. حصل. هو ده الحاجه الوحيد اللي انا كلمته في التليفون. لان كده 2 بقى. لا هو ما اتفرضش. هو ما اتفرضش. انت قلت له انزل بس يعني مش هتدعمه يعني في لا هدعمه طبعا. يعني ليه؟ ده عباره ممثل ليا. جميل. تمام. وده صديقي وانا بحبه وزي ابني بالظبط. فانا كنت اخترته قبل كده عشان نعمل مجلس اداره معين. نعم. فبكلمه على طول، فكلمته، وده بس اللي حصل. جميل. طيب بجمله الاسماء، المستشار وليد الكيلاني. هو طبعا انت جايب اسماء دلوقتي يعني انا بتكلم الاسماء اللي اتطرحت في القعده. طب ما اتطرح المستشار وليد الكيلاني. لا القعده اكمل لك بيد الاسماء عشان يبقى كلهم التعليق واحد. القعده ما كانش عشان يبقى التعليق واحد. من ضمن الاسماء الاستاذ حسين ابن حضرتك، يبقى يكون تحت السن، والاستاذ ابراهيم ابو علي. يعني اذا كانت الاسماء صح عندي، الكلام ده صح ولا في كلام؟ الكلام ده للاسف مش عايز اكذب. الكلام ده صحيح، وهقول لك اسبابه كمان. جميل. انا اصلا مهتم بقطاع الناشئين بقالي يطلع 10 سنين. صحيح. كل القطاع عارف كده. وهو انا عارف ان ده امل النادي، والقطاع ده في الوقت ده هو اللي يسند النادي. نعم. يعني فاللي حصل ان انا عايز اربي الجيل اللي طالع من اسماعيليه، اقرب واحد فيهم ليهم ابني. نعم. فانا عايزه يعني يكمل المسيره، وجايبه عشان اعلمه. نعم. عشان اللي يفضل طول عمره في الجامعه دول انا بعرضه. نعم. انما اللي يختار الجمعيه العموميه. صحيح. والحقيقه كمان وهو صديقه ابراهيم ابو علي، هو صديقه. نعم. وبيشتغل معاه. فبرضه قال لي نفس الاسم، انا مقتنع بيهم. نعم. بس برضه اللي هتجيبهم الجمعيه العموميه. صحيح. خلينا انا ارشح زي ما ارشح، انما في اصوات. فاللي هجيب الجمعيه العموميه. يعني حضرتك عايز تقول ان انت تدعم بشكل واضح المهندس خالد فاروق، اما باقي الاسماء انت سايبها بقى مفتوحه، يجي تمام. اي حد من بيت بما فيهم ابني.
بما فيهم الاستاذ حسين. تمام. ان شاء الله كل التوفيق للجميع، ما عندناش مشكله خالص. اتفضل. نروح لجزئيه اخرى عشان نتكلم بقى بصراحه. تمام. قلت لي في بدايه الحوار ان حصلت جلسه في الاول خالص، اول سؤال قلت لي حصلت جلسه، حد قال لك ان النادي محتاج حد يدعمه فكريا تمام. وماديا. ومن خلال الحوار مع حضرتك عرفت ان اللي قال لك كده المهندس ابراهيم عثمان. تمام. ولا انا ما فهمتش صح؟ لا ماشي. خلاص. المهندس ابراهيم عثمان عشان يكون بس الامور كلها واضحه، قال لك النادي محتاج حد يدعم فكريا ويدعم ماديا. معنى كده افهم انا والجمهور والجمعيه العموميه وكل الناس ان حضرتك هتدعم النادي الاسماعيلي ماديا بشكل واضح، ولا في بعض المواقف، ولا الدنيا هتمشي ازاي؟ انا هقول لك بمنتهى الامانه، السنه اللي فاتت طب ما انا دعمت، ما حدش عارف. حلو، بس انا عايز اقول نقطه عشان تعقيب عشان اسيب حضرتك تجاوب. كويس. انا بشكل شخصي عمري ما طلبت رئيس نادي يجي يدفع من جيبه، لكن تمام. بسال حضرتك يعني لو حضرتك حابب ده حاجه تخص حضرتك. تمام. بس هو انا دايما انا هدفع في قطاع الناشئين كويس جدا. نعم. لدرجه ان انا هسيب القطاع ده كله عليا لمده 5 سنين قدام. جميل. ودي الهديه اللي هقدمها للنادي الاسماعيلي. انما اذا كنت هقدر اعمل حاجه في المقدور مش هتاخر. تمام. بس انا مش هجيب فلوس اصرفها كلها في النادي الاسماعيلي. صحيح. ده النادي الاسماعيلي محتاج لو في زنقه ادعمه، بس مش فلوس يعني مش مفتوحه يعني. ف ما اعتقد ان انا لما هيبقى في زنقه انا وغيري هندعمه. يعني تقصد لما يكون مثلا في ازمه رواتب عاملين، مستحقات بعض دي مش هتبقى موجوده على فكره. ازمه رواتب عاملين مش هتبقى موجوده، ولا رواتب عاملين ازمه ولا هتبقى في قطاع الناشئين، لان دول في رقبتي ودول ناس يعني من غير مرتبهم هتبقى مشكله. طيب خلينا نتكلم بشكل بضمن لهم ان هم خلينا نتكلم بشكل واضح اكتر. الاسماعيلي فيه العاب كتير وحاجات كده، لكن يبقى الفريق الكوره هو ده الأساس. محور اساس النادي الاسماعيلي. اتفضل. دايما بيعاني لعيبه الكوره وهم لاعبين، عندهم بيوت مفتوحه، عندهم مشاكل اكيد ماديه، حد عنده اقساط، يعني عندهم مشاكل كتير زيهم زي اي حد. توعدهم برضو حضرتك بايه يعني في ظل ان هم زيهم زي الموظفين اللي حضرتك بتقول في رقبتك؟ هو الوقت يعني أنا على حسب ما علمت يعني ان الامور اتغيرت خالص. نعم. والمبالغ اللي الموجوده للاعبين قليله مش كتيره، واعتقد انها في مقدور امكانيات النادي، لكن احنا مش هنسيب النادي كده. نعم. والامانه انا يعني اتكلمنا مع ناس بره، نتمنى بس ان الاستقرار يدوم شويه، عشان عندنا افكار كويسه قوي قوي للارض بتاعت النادي الاسماعيلي الجديده. وفي ناس كويس كتير قوي مرحبين انهم يجوا، مش هندفع عن النادي حاجه، بل احنا هندي النادي مبالغ، هنخليهم يدوا النادي مبالغ كبيره، وهيأجروا الاسوار، وهنعمل نادي اجتماعي كويس قوي. اتمنى ان احنا نوفق مع الناس دول، وبس يدوم الاستقرار شويه اللي بنتمناه كلنا النصر. حضرتك دي يعني الخطوه الوحيده اللي منعهم انهم يجوا. يعني حضرتك كده جاوبتني على سؤال يعني كنت لسه هقوله على جزئيه النادي الاجتماعي. انت بتقول يعني عندك ناس هيدعموا يعني اقامه النادي الاجتماعي للنادي الاسماعيلي. اتمنى ان ربنا يوفقني في بس موجودين بالفعل. موجودين. هيتم التنفيذ يا سياده العميد على التنفيذ مرهون بالاستقرار بتاع مصر. لان هم الناس من خارج مصر. هو الناس من خارج مصر. نتمنى ان الاستقرار ده يدوم. هتبص تلاقي الامور مشيت كويس قوي للنادي الاسماعيلي. هرجع في جزئيه، وهو مش هنسيب النادي الاسماعيلي لما يبقى قلعه اصلا. نتمنى كده. هرجع لجزئيه الفريق الاول تاني. انا هو سؤال هساله لكل اي حد هيجي لي من المرشحين، هساله سؤال واضح. اتفضل. انت عارف انت داخل عليا يا سياده العميد فريق 7 8 9 من قوامه مش بره. ممكن النتائج تبقى سيئه، ممكن الله اعلم، ممكن تبقى النتائج ايجابيه، بس لو كانت سيئه متخيل رد فعل الجمهور هيكون شكله ايه؟ انا طبعا انا بكلم الجمهور من دلوقتي، وكنت هكلمهم لو قدر ليا ان انا ابقى رئيس النادي، لازم يعرفوا ان احنا في محنه. نعم. في محنه كبيره، والفرقه الثانيه دعمت نفسها كويس قوي قوي قوي. صحيح. وحتى بلعبتنا. بلعبتنا. فانت اصلا جايب لعيبه ما تعرفهمش، لسه لسه رجليهم لازم كعبهم يعلى في الملعب. صحيح. عايزين وقت. فبتمنى من الجمهور انه يقدر ان احنا هنعمل فريق، لكن برضه في نفس التوقيت يعرفوا ان احنا مش هنبخل باي جهد بان احنا ندعم المراكز الشاغره في الفريق، لكن جميل. هو ده قدري. ويمكن لو النادي فيه لعيبته وقاعدين ومستقر يمكن ما كنتش جيت، لكن اللي جابني الحاله اللي فيها دلوقتي النادي، وان لازم كل واحد بيفكر
يخدم اسماعيليه هو ده وقته. اللي بعد كده مفيش، يا اما بقينا زي الانديه اللي راحت وتاهت، منصوره، المحله الكبرى، السويس، يا اما فضلنا مع الكبار.